سلام سلام شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية، صحتكم لاباس. تبعوا معايا غاية هذا الفيديو، ما غاديش نطول عليكم. غادي نقول لكم شهو اللي هو هذا المشروع تاع المولد النبوي الشريف تاع الشموع والربطات. شوفوا لي شيرات، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هادو الطلبيات كاع راني خدمتهم، راها هنايا فايت 100 شمعة ومازال كاين باقي les commandes. Alors ماذا بيكم تبدوها دروك، ما تقولوليش درتيها لنا retard. شوفوا تبعوا معايا غاية هذا الفيديو parce que فيه بزاف دراهم، هذا المشروع فيه بزاف دراهم. شوفوا هذا الشموع تاع المولد، هاد الفترة اللي غادي تبدو ديروا فيها هذا المشروع على بالي غادي يدخلوا فيه بزاف دراهم. غير تبعوا معايا وبدوه، بدوه من دركا. كي تشوفوا هذا الفيديو بدوه، حطوا les photos تاع الشمع، حوسوا هكا على des photos هكا خادمين شمع وكاع وحطوهم، خونوهم من كاش وحده خادمه هكا وحطوهم في الفيسبوك وقعدوا تتلقوا الطلبيات وبدو تخدموا فيهم. ورأس المال تاعهم ماشي غالي، يعني الشمعة هذه الشمعة شحال دير؟ دير غير 2000، هذا مكان، وانتي غادي تبيعيها حتى ل 8000، 6000، 7000، 8000، كاين اللي يبيعوها حتى ل 15000، يعني غادي تربحوا فيها. وماذا بيا تبعوا معايا الفيديو parce que انا راني نخدم مع الحوانيت، الحوانيت تخدمي معاهم حتى ل 200 وحده، يعني غادي تربحي فيها بزاف، غادي تربحي 600، 700، مليون، 1,3 مليون، حتى 1.5 مليون، حتى 4 ملايين قادرة تستربحيها وما يعيش ما والو، فيه دراهم. شوفوا كيفاش خرجت لي انا الشمعة تاعي، تبعوا معايا غير الخطوات. وشوفوا هما الحوانيت انايا يطلبوا مني اسماء نكرر لهم، مثلا اسم محمد نخدم لهم اسم محمد، شحال من محمد نخدم لهم، يعني 10 ولا 20 محمد، 20 ادم، 20 هكا اللي باينين. وكاين حوانيت يقولوا لك كتبي لنا هنايا غير المولد النبوي الشريف، هذا ما كان يبيعوها هكا simple فيها المولد النبوي الشريف. تبع معايا الفيديو غاية. اللي ما راهش دايرت لي abonner دير لي abonner، اللي ما راهش دايرة اللي ما راهش مشاركة دير لي اشتراك، واللي اول مرة تدخل عندي للقناة تفعل الجرس باش يلحقها كاع الفيديوهات نتاوعي. تبعوا معايا غاية الفيديو parce que فيه دراهم، على ضمانتي هذه فيه دراهم. تبعوا حتى التالي. وشفتوا انا déjà راني حاطت لكم بلي راني نتعامل مع الحوانيت، وتقدروا تاني تشدوا الطلبيات في الفيسبوك. شوفوا الشيرات، غادي نحتاجو هادي انايا les commandes اللي راهم عندي كتبتهم هنايا، كل واحدة كتبت لها اسمها. كيما هادي هي بغات ال jaune، قالت لي راني دايرة thème jaune، هادو هي بغاتها، والاخرين صح درتهم لهم، هما قالوا لي ديري لنا كيما تبغي. هادو تاع المولد، كاين اللي تكتب لهم فيهم المولد احلام مع اسراء هكا. هادي اسراء راني معاود، لا هادي تا هادي وهادي تا هادي، هادو هما. وهادو ساهلين باش تكتبوهم، هادي تلقوها واجدة في جوجل، تكتبوا ثيمات المولد النبوي الشريف تلقوها واجدة. تما غادي تكتبوا نتوما غير هادو الطلبيات اللي يكونوا عندكم، هادو غادي تكتبوهم، هذا مكان، وتامبريموها. انا عندي l'imprimante هي في الدار، انا نامبريمي وحدي، واللي ما عندهاش امبريميها في ال cyber، ال cyber يامبريميها لك ب1000، هذا مكان. امبريموها في 21 27، في 21 27. واش نحتاجو تاني؟ نحتاجو هذا الشمع، انا راني شاريه quantité parce que نحتاجهم. الشمع شرو من هادو نور الليل، دوك نحلهم لكم وشوفوهم كيفاش يجوا دايرين. هاد ال qualité شابه بزاف، كاين اللي يجو transparents ما تشروهمش parce que هادوك transparents ما يجوش كاع شابين. ها شوفوا كيفاش يجيو بيض هادوك ال transparents، كي تلقاهم transparents غير évitez هادو. هادي la marque تاع نور الليل، هادي شروها، القابسه دير 20000، 20000. كي تشرو بالحبه تنقام لكم 2005، كي تشرو قابسه تنقام لكم 20000. هادو هما، وغير شرو منهم parce que تحتاجوهم، غادي كاع يدوهم اللي يخدموا هاد الديكور تاع المولد وكاع، كاع غادي يدوهم. غادي نامبريميها هادي ونوريها لكم، هادي غادي نامبريميها ونوريها لكم. كما قلت لكم تامبريميوها غير في ولا تتبعوا معايا غاية باش تخرج لكم الشمعة شابه وما تطير لكمش منها الكتابة، ما تطير لكمش منها الطباعة. تبعوا معايا غاية. اللي ما عندهاش imprimante في الدار تديها للسوبر امبريميها لها ب1000 الورقة. شوفوا شحال ترفد لكم، دوك نوري لكم كي نامبريميها نوريها لكم. ها هي لا الورقة تاعنا، ولا ما تكبروهاش بزاف، خلوا espace شوية من فوقها باش تكون تجيكم شوية كبيرة على الاخر كي تكبروها بزاف. شوفوا الورقة تخرج شابه qualité، شوفوا كيفاش خرجت لي انا. ها هي لا الورقة تاعي، شوفوا شحال رفدت لي، ترفد لك 18 اسم. هاي 18 اسم. هنا راني داير الشيراس وهنايا الشاشره. غادي نمقصهم، كل وحده نمقصها وحدها هادو الاسماوات، وتبعوا معايا نوريكم كيفاش شيرات حتى يمدوه، parce que فيه دراهم في هذا المولد. غير خدموا هادو، ديها عليا انا، غير خدموا parce que فيه دراهم. كاين اللي يخدموا حتى مع الحوانيت، كيما انا نخدم مع الحوانيت، يطلبوا مني نخدم لهم quantité تاع 100 200 حبه ونخدمها. كيما نتوما تقدروا تاني تخدموها للحوانيت اللي يبيعوا صوالح الكاطو كاع هذوك، يدوهم عليكم ولا تفاهموا معاهم ولا نحسبها لك، نقصوا لهم تحسبوهم لهم هذا السعر. الشمعة دوك نقول لكم شحال نتوما ما تبيعوهم لهمش بسعر كي تدي عليك وحده، حسبيها لها بسعر. كي يدو عليك quantité حسبيهم لهم تاني بسعر. مثلا وحده تدي عليك 100 ما تحسبيها لاش كيما وحده تدي عليك 5 6، باينة بلي غادي تنقصي لها. كي تخدمي مع الحوانيت ثاني نقصي لهم باش هما يعاودوا لهم البيع. في الحوانيت راهم يبيعوهم غاليين، راهم يبيعوهم حتى 8000 10000 15000. هادو غادي نقصها منا لهنا، هذا الاسم هذا، ونولي نوري لكم كيفاش تخدموها. ها وين شيرات راني مقصهم. شيرات قبل ما نكمل الفيديو ديروا abonner اللي ماهاش دايرة abonner، وديروا j'aime دركا قبل ما نكمل الفيديو، وخلوا les commentaires تحت. غادي نحبس بلا ما كومونتيتو، كومونتو les commentaires شباب، parce que راني ندير لكم les vidéos هادشي بين بزاف، ما رانيش نلقى التفاعل تاعكم باش نزيد نحط لكم. هيا دركا اي وحده راها تشاهد ولا شاهدت هذا الفيديو تخلي les commentaires و j'aime تحت. Alors merci اللي كومونتيت لي، شكرا، ربي يحفظكم ان شاء الله. واللي دار j'aime تاني ربي يحفظها، واللي اشتركت في القناة تاني ربي يحفظكم وان شاء الله ربي يخليكم ليا. شوفوا راني مقصهم هادو كما قلت لكم، شوفوا كيفاش يجوا هكا. تبغوا تزيدوا لهم هنايا المولد احلى زيدوها لهم. هادو ما تخلو كي تروحوا للسيبر ما تخلوش هو يخدمهم لكم، خدموهم وحدكم في الدار. قلت لكم هذه الورقة تلقوها واجدة في جوجل، ولا تيليشارجو application Pinterest، كتبوا ثيمات المولد النبوي الشريف، يخرجوا لكم. نتوما غير تعمروا غير هذه الكتبة les commandes وحطوها في فيسبوك، ويجوكم بزاف les commandes. شوالا بدو دركا كي تشوفوا هذا الفيديو حطوا خونوا هكا les photos ولا تاع شموع المولد، حطوهم وقولوا لهم مرحبا بكم، اللي تبغي تخدم خدموا لها. وتبعوا معايا في نهاية الفيديو ونقول لكم شحال تبيعوها الشمعة، وثاني الربطه نتاع الحنة، ثاني خدموا ثاني الربطه تاع الحنة، ثاني ساهلين ثاني شابين هادوك، ثاني يتمشوا لكم. شوفوا لي الشيرات، هادو هما الشمعة تاعنا، هادو هما الشمع. غادي نحكموا هاد الورقة هادي، غادي تحكموها تحطوها فوق الشمعة هاكا. ها هو الراس تاع الشمعة هنايا، غادي تحطوها هنايا هاكا. هايا واش نحتاجو؟ نحتاجو papier cuisson، هذا papier cuisson parce que باش ما تذوبناش الشمعة، باش ما تنحرقش. هذا كنت تشوفوا فيه، هذا نخدم به شحال من خطره، ماشي تخدموا به غير خطره وتقيسوه. هذا غادي ديروه فوق هاد، دوروه عليها هكا. واش نحتاجو تاني؟ نحتاجو تاني سيشوار. كاين اللي يخدموا بالحداده، بصح انا الحداده ما ولمتنيش ما نكذبش عليكم، وتحرك تاني الدر. سيشوار انا pour moi هو ال meilleur وما تطلقش الطباعة تاعك وكلش. نحتاجو séchoir، papier cuisson، والشمعه وهذيك الورقة. دوك نقول لكم كيفاش تلصقوها، تبعوا معايا الفيديو وتعرفوا كيفاش تلصق، وتلصق très très bien. دوها على دماسي هذه ويسيوها وشوفوا. هاي الشمعة تاعنا، ها هو راسها، غادي نديرها هادي هكا. شو ولا essayez ما تعوجلكمش، طلعي شوية هكا. ها نحكم ال papier cuisson تاعي، ديروه هكا، حرزوا غير الورقة شغل تتحرك لكم وتعوج لكم. ها هي غادي نجيب السيشوار تاعي، ها هي الشمعة تاعي والورقة، ها هو السيشوار نشعله وديريه في الحامي. كي تشوفوا الشمعة تشمخت، راكم تشوفوا فيها هنايا تشمخت، عاودوا هودوا هنايا لتحت، زيدوا لتحت حتى تشمخ لكم كاع، تما تعرفوا بلي الطباعة تاعكم راها لصقت. هودوا حتى لتحت. دوك نزيد نوري لكم وتبعوا معايا غاية. شوفوا لي هنايا c'est bon الشمعة هاهي تشمخت، تشوفوها تشمخت راه تبان شغل هذيك الزيت يخرج منها تاعها، عرفوها بلي c'est bon لصقت لكم هذيك الطباعة تاعكم. شوفوا ال papier cuisson ما تقلعوش تمتم، خلو حتى الشمعة تبرد شوية، 2 دقائق هكا ولا خلوها تبرد شوية وقلعوها. انا غادي نخليها 2 minutes ونقلعها معكم وشوفوه معايا كيفاش خرجت لنا الشمعة نتاعنا، ونزيدو نكملوا اللي راهم باقيين. هنايا راها بردت لي الشمعة تاعي، غادي نقلعها غير بشوية تلقوا. شوفوا كيفاش خرجت، شفتوا الكتابة كيفاش جات، كلش جا شباب، تحسبوها طباعه، تحسبوها imprimيتوها دخلتوها في الطباعة وخرجتوها، تحسبوا كاع الشمعة راكم مدخلينها في imprimante. شوفوا كيفاش تخرج لكم شابه، راكم تشوفوا ولا اروع. هاد الطريقة انا دائما نعتمد عليها، راني معتمدة عليها déjà في 4 سنين. ما نبغيش كاع نخدم بهذيك الحداده parce que ما تخدمليش غاية وتحرق وكاع، والسيشوار تاني يحرق، اللي تحرق يحرقها السيشوار دير torchon هكا سربيته ولا تلويها على يدها parce que حامي. شوفوا كيفاش خرجوا شابين. غادي نكمل الاخرين. نتوما كي تقلعوها قلت لكم خلوها حتى تبرد وقلعوا papier cuisson، عاودوا خدموا به نفسه كي تبغوا تخدموا هذا، ما تقيسوش هذا نفسه خدموا به. شوفوا تخرج لكم شابه. كي يبرد اقلعوها، ولا كان كي تقلعوها تلقوها مازالت عاودوا ثاني ردوها وعاودوا خلوها تبرد وقلعوها، عاودوا لها بالسيشوار ومن بعد قلعوا. شوفوا كيفاش تجي شابه الكتابة، تجي تبري. انا غادي نزيد نكمل دركا هادو. ها هي وحده راني موجدتها باسم ادم je pense، نكمل هادو ونولي نوري لكم. شوفوا نتوما الشيرات اللي تبغي تكون خفيفة، تخدم بالخف، تخدم هذه الاولى تخدمها، من بعد تحطها تخليها تبرد ودير papier cuisson واحد اخر تخدم الزوجة، ما تجي تبرد الاخرى تكون خدمت هي الزوجة، ما تستناش حتى تبرد هذه. صاي خواتاتي، انا غادي نزيد نكمل هادو ونولي معاكم ونوري لكم. شوفوا لي راني خدمت هادو، ما يدولكمش الوقت، الواحدة تدي لكم 2 دقائق ولا. شوفوا خدمت هادو، غادي نزيد نكمل quantité كاع اللي راهي عندي ونوريها لكم. شوفوا هنايا بعد ما كملتهم هاد ال quantité كاع كملتها، كما قلت لكم راها فايت 100 حبه. هنايا هادو les commandes نتاع طلبيات نتاع الزبائن تاوعي، وراني خادمه ثاني quantité كبيرة تاع محل حانوت، قال لي ثاني حانوت خدمي لي، خدمت له ثاني طلبية تاع شموع وتاع هاد الربطات تاع الحنة. هادو ربطات تاع الحنة ثاني غادي ندير لكم فيديو عليهم، ثاني فيهم بزاف دراهم. انا كملت هذه la commande تاعي، ان شاء الله نتوما ثاني ديروا على الهضرة تاعي وتتبعوا كاع شي درت لكم خطوة بخطوة باش تنجح لكم هذا المشروع. هنايا هادو الطلبيات تاعي كي كملتهم باش تكون هكا الطلبيه شابه والزبونه ترضى عليكم وتولي عندكم اليغ تمدوا لها حاجة شابه. هنايا كل commande درتها في sachet نتاعها، مثلا وحده قالت لي اربع شموع وربطات، درت لها الشموع والربطات تاعها وحدهم، درتهم لها في sachet كل وحده ودرتها لها في sachet هكا. وان شاء الله نتوما تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله غادي تلقوا فيه ربح، وعلى بالي غادي تلقوا فيه ربح. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش تدعموني ب abonner و j'aime وتفعيل الجرس وتدخلوا لي les commentaires نتاعكم لتحت.